السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب دايما تكونوا بخير. عمري 40 سنة، كنت متزوج امرأة جميلة خلوقة موظفة، عندي منها 4 أطفال، سعيد معها وحياتي مستقرة. وكنت دائما أقول لها الشرع حل ال4، وكانت دائما ترد بأن الشرع نفس ما حل ال4 فهو حل للمرأة أشياء. وكانت دائما تقول إذا تزوجت واحدة غيري مستحيل أكمل حياتي معاك، وبعلمك معنى الشرع حلل، وبعلمك معنى الشرع حلل، وبعلمك معنى الشرع حلل. كانت حياتي مستقرة إلى أن جاء اليوم المشؤوم الذي قررت فيه أن أتزوج عليها. فعلا تركتني، ولأني كنت أعيش نزوة الحب قلت في نفسي ستعود بعد مضي فترة من الزمن. سافرت أنا وزوجتي الجديدة ماليزيا، ولازلت أعيش النزوة إلى أن طلبت مني الطلاق عن طريق أحد من أهلها، فرفضت لأني فعلا لا أريد أن أخسرها. بعدها رفعت دعوى خلع لأن الشرع حلل لها ذلك، وفعلا خسرتها وأنا أموت ألما عندما خسرتها. انتهت النزوة وبدأ البرود مع زوجتي الجديدة، وجاءت الصاعقة العظمى أن تقدم لها أعز أصدقائي، فوافقت عليه. وأنا أسمع وتجرع ألما، وأنا أعرف صديقي إنه رجل خلوق غير متزوج، وإن لم يكن أفضل مني فهو ليس أسوأ مني. أرسلت لها واحدا من أهلها أن تتراجع عن الموضوع لأني لا أستطيع العيش بدونها. فجاء الرد الصاعقة أن الشرع حلل لها ذلك. بعد فترة قصيرة تزوجت وأنا أموت من القهر والألم. سافرت شهر العسل مع صديقي إلى 3 دول أوروبية، وأنا أسمع الأخبار وأموت، ولا أبالغ عندما أقول أموت أموت أموت. تغيرت حياتي، طلقت زوجتي الجديدة لأني أحسستها نزوة دمرت حياتي، وأولادي اختاروا أمهم لأنهم لم أستطع أن أقوم بكل احتياجاتهم، وأهلي تحملوهم فترة وبعد ذلك اقترحوا أن أستسلم وأسلمهم لأمهم. وخسرت كل شيء، حياتي، زوجتي، أولادي، سعادتي، راحتي بس بسبب نزوة. فعلا علمتني معنى كلمة الشرع حلل حين تكون سعيدا وأعطاك الله الفرح والاستقرار، وعندك جوهرة فلا تضيعها، لأن غالبا الذي يضيع ستفتقده للأبد ولن يعود. كما حلل لك حلل لهن، الشرع حلل لك ولها أيضا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.